السلام عليكم. انا اليوم دابا باقي في دار قرموده. من الصباح مشيت لتاوله شي 3 كيلومتر على رجلي، مع صباح الكاميرا طافية، التليفون طافي. كما قلت لكم راه سميتو خاصني ناخد كابل يتقطع ليا. والبارح بقيت مريح هنا حتى شي 1 الليل ولا 1:30 في القهوة. ندير لكم دابا الطريق الاولى ولا السميات ولا عقلت عليهم. هادي معصرة ديال الزيتون عجيبة. طلعتون ها هي القهوة اللي بقى فيها الصاك ديالي، قهوة أمين. ودابا نشدو طريق ميسرة من هنا إن شاء الله. شوية عليه باقي الوقت مع الدانون المكلاصي الجميل الرائع. جماعة بوجديان، مقر جماعة الزعروس، مدشر أكرسان، مدشر الطاين، مدشر تاولة، مدشر الخربش الناقة. هما الدوار تيقولوا ليه مدشر. السد. يا سبحان الله، يا سبحان الله. المغرب ما تشيقش. غتبقى في مصر ولا غتمشي؟ نريح في مصر ومن بعد نقد نبات فيها اليوم باش نشد عاوتاني الطريق ديال جبل الحبيب. انا باغي نوصل جبل الحبيب. من هنا تقريبا باقي لي شي 25 كيلومتر ولا قل. ونضرب الميسرة بعدا وديك الساعة يحل نبات تما. البارح بت في دار قرمودة. يا سلام على الشمال. الدري لقيتو خارج ضارب البوط ديالو خارج. فين غادي خدام ولا فين؟ قال لي انا راه خارج مسركل. شوف كيتسركلو الناس. تلقى عند واحد صاحبو واحد الضربة ديال مريح عند الدار. لا المتعة هنا والله ما كرهتش كون كنت عايش هنايا. يا سلام. واحد الدري تما بدار قرموده راه قال لي ريح معايا اليوم دوش وبات وارتاح في الدار. وانا قلت له والله هاد الحماس اللي فيا ما قاد نزيد نبات مازال هنا، خاصني نزيد لقدام. هاد قلتش ما قلتش ديك المرة في عين خماسة ولا خامسة، هذاك الدري يوسف صاحبي لصقني وقال لي زيد هاد النهار هذا صافي، قلت له نزيد النهار هذا. ما كرهتش يوسف بقى معاه شي سيمانة. الله يرحم لي الوالدين، الرجولة بزاف الناس تلاقيتهم الرجولة في الطريق. واحد العين هنايا قال لي الدري تلاقيت معاه دابا، قال لي راه المدينة زوين. رايح نتغدى هنايا حدا هاد المنظر الجميل. بنصاوب ديك الزيت العود اللي جاب لي داك الدري عبد العزيز غلامي، حيت جابوا لي قرعة الدجاج. ندير فرك القرعة اللي عندي اللي كنستعمل فيها الزيت العود. عندي هنا خبز الدار، نضرب هذا الطون مع ديك الزيتون اللي جاب ليا ناضي، وغنشرب الماء احسن مشروب. واخيرا لقينا السلحفاة، واخا ماشي في جزيرة السلحفاة. باش قطعي. السلام. غتسد خروفه، ولكن ها واحد الطلعة كتسناني قد نهبط ليه منها. حاجة تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. هذا راه داير بحال شي ثعلب هذا. قال لك كاين شي رجال في الجبال ما كيعرفهم اللي جال. تحية للجباله. طلعه جبال لا عندك ما تجبد، راه كاينين شي ركابي وحنا باقيين غاديين، بقا والو نفوت الطلعة هادي. دابا ملي كتكون طالع شي طلعه بحال هادي وكتكون عمرك ما دزتي ليها، راه هي القنطرة هي اللي باغي نقطع وما يصرا كاينه من موراها. كتقول على الله هاد المنظر هذا اللي غادي نشوف من هنايا ملي نسالي هاد العقبة هادي. الحمد لله. واخيرا فتنا الطلعة، ولكن كتسنى ديك الطلعة اللي لهيه. غادي نريح تما حدا القنطرة، بانت لي شي بلاصة فيها الظل، درت شي واحد نريح نرتاح، درت شي واحد نقول ليه طلعني الا بغا. ما دار حتى واحد، راه غادي نعاود عاوتاني العقبة الثانية اخي محمد. واحد الطير تما كيحلق، واش نسر كيعلي بزاف، هادي حديه، ولكن كيبان ليه جناح والسيوفه ديالو كحلين. شوف سبحان الله العظيم، كيطلع بلا ما يضرب بجناح، كيطلع بلا ما يضرب بجناح. تنسر هذا بان ليا نسر حديه حديه نسر، المهم نفس الفصيله. راه هو سبحان الله طالع بلا ما يضرب بجناحو. هنايا في هذيك البلاصة مكاتميش تسد خروفه، هذا هو هاد المخازن. بحال قريت في ديك البلاكه البارح بلي واقيلا يلاقيو هاد المخازن مع سد خروفه. ديما كنسمع بوادي المخازن، عمرني ما عرفت انا راه هنا ولا داير بحال هكا. دابا حيت ملي جيت من الجهة الاخرى، ملي جيت بدي قرفط هذيك كان سميتو سد خروفه، هذا وادي المخازن. يا سلام. اي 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 ركبتي. هذيك الهبطه واعرة، هذيك الطريحه تما. يا سلام. بلاصة واعرة ارتاحيت فيها، عييت ارتاحيت فيها. طلعت على مثلا المنظر اللي كيتسناني هي الطلعة هادي. راه جبال الطريق وكضراب الطريق. اللهم بارك لنا في صحتنا يا رب، اللهم أدمها نعمة يا الله يا منعم. اخي كنساو كنقول يا الله، ما كتعيطش لي بيا. المهم الحمد لله صافي. دابا الهبطه على الله تكون ما كاينش شي طلعه الميسر عاوتاني. قليل فاش كدوز شي طوموبيل من هنا قليل. تخيلي هاد الطريق كامل اللي ضرب داز وقيلا 3 ولا 4. اللهم بارك اللهم بارك. اللهم بارك. باقا الطلعة. شو الناس فين ساكنة تبارك الله. يا حفاظ المكان الجميل الرائع. خص ضروري الرشاقات. الطلعة ما شربتش دابا. وباقي المناظر في هاد السد هذا ما سخيتش بها. ها هي ميسرة، هما الديور بانو مجموعين. يجي المسجد، ها هو المسجد هنا. شو طائر الزرعي، ها هو شي جا قدامي. هادي نتوه واقيلا. تغير واقع. المهم باقي شنبور صغيور. ها هو طائر الزرعي. شو كاع ما خاب كاع. عزيز عليه الارض ويوقف فوق الحجر. الصراحة هنا في هاد المناطق هذه الشمال الحمار مهلي، والله مهلي، الله يجازيهم. هادي البقرة ديال القبيلة اللي دزت عليها ملي وقفت الرتاح هي سبقاتني، عارفة الطريق، سرحت الراس. الآخر اللي كان معاه ما عرفتش فين هي، تشورت تبارك الله. هاي ميسرة. واخيرا هبطة من بعد طلعة كاينه هبطة. الله ما تكون شي طلعة اخرى عاوتاني يا ربي. تابعني مازال الطريق حتى لجبل الحبيب، ولكن ماشي اليوم حتى الغدا، حتى الغدا ان شاء الله. نرتاح مزيان اليوم. تبارك الله على دار شحال زوينة. فين المدرسة؟ لا محال، كاين واحد البير هنا. ها هي ميسرة. سولت واحد الناس دابا هنا، واحد جوج رجاله، قلت لهم واش كاين شي قهوة هنايا؟ قال لي لا. قال لي ميسرة كاملة، قال لي كاملة، ماشي مشكل. سمعت الصوت بزاف، وين نطلعو نشوفو هاد الصوت. ممكن نطلعو الماء من تحت فوق. ارتاحيت مع الدراري هنايا، واحد جوج ولاد ميسرة، قال لي انا ممنوع القهوة. قال لي ممنوعين وصافي، قال لي ما تلقى القهوة وداكشي تاع جبل الحبيب. وجبدها لجبل الحبيب، محال نوصل ليه اليوم. الا ما عيتش في الطريق غنبقى غادي تندخل جبل الحبيب اليوم بالليل ان شاء الله على بغى الله. الناس عايشين معزولة على العالم، احسن حاجة. هذيك زعرورة منين جيت انا بوجديان جيت القصر زعرورة. المهم ما طريق جبل الحبيب من هنا. واحد الجامع نوري لكم فين هو، فين هو. هاد اللي كيبان لكم بيض هنا مساجد. الشمس غربات من هنا درق الجبل. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. ياك الدنيا انا ياك ما تقلق ابويا اللي سجلته. الله يكبر بك، الله يحفظك ابويا. كي داير بخير؟ صحيحه؟ الله يحفظك. جيت من كازا على رجلي يومين قبل العيد. كازا على رجلي؟ يومين قبل العيد. امشي دابا. ما كاينش المركب؟ لا ما ركبتش على رجلي. خصك حاضر ليها هيدا. مزيان. كنتمتع. كنتمتع. تشوف هاد المعيزات هكا وتلاقى مع الناس هكا تسلم عليهم، ولكن المتعة ديالك. مزيان مزيان. الله يرحم لك الوالدين، الله يعاون ابويا. دابا باقي عاود غنمشي لجبل الحبيب الا قدرت نوصل ليه اليوم. لا هزني شي واحد باقا 18 كيلومتر.